بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنة يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. هذه الآيات مقدمة سورة الذاريات، وهي من القرآن المكي. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بهذه الأقسام المتتابعة. قال جل وعلا: والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا، ثم أتى بالمقسم عليه فقال: إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. الذاريات هي الرياح، تذرو ما تذرو، ومما تذروه أنها تجمع هذا بخار الماء والمطر وتحمله إلى آفاق الجو العليا، المكان الذي تسير فيه السحب. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا، تحمل بعد ذلك هذه الرياح عندما تذرو وتجمع السحاب، فالله هو الذي يرسل السحاب فتثير سحابا فسقناه لبلد ميت. فالحاملات وقرا، الماء، تحمل الريح هذه السحب المحملة بالملايين الملايين من أطنان الماء. هذا الماء الذي يجري أنهارا في الأرض، أصله كله كان في السماء تحمله السحب وتسير فيه في جنبات الأرض، من الشمال إلى الجنوب، ومن الجنوب إلى الشمال، ومن الشرق إلى الغرب، ومن الغرب إلى الشرق، وتسير فيه بهذه المئات وآلاف الكيلومترات، تحمله وتنقله من مكان إلى مكان من فوق المحيطات، وتسير به في كل الاتجاهات. فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا، تجري بسهولة ويسر. جري السحابة أيسر أنواع الجر، وانظر اليسر فيها في دفع هذه الرياح لهذه السحب، وهي تحمل هذه الأوزان الهائلة جدا من الماء وتسير فيه في يسر، دون أن تقفل طريقا وتسد أبوابا وتهدم مساكن وتزعج إزعاجا، ولكنها تسير في غاية السهولة واليسر فوق رؤوس الناس، بما في هذا من المنافع العظيمة. يستظلون بهذه الظلة من المياه ومن السحاب المظل لهم، وتنتقل فوق رؤوسهم، ويستبشرون مرورها وعبورها وسقوط المطر بعد ذلك. انظر اليسر الذي يسره الله تبارك وتعالى في هذا، وأنها في مكان تبتعد فيه عن الأرض، ليست قريبة من الأرض، فإذا سارت تزعجهم وتقفل طرقهم وتسد عليهم منافذهم، لا، بل في هذا المكان المناسب تماما لحياة الناس، وكذلك أجمل
وأبهى وأحلى يعني منظر وأنسب مكان تسير فيه. فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. قسم الله تبارك وتعالى بهذه الرياح في جريانها وحملها لهذه المياه. هذا تقسم أمر الله تبارك وتعالى في المطر بأن يكون هنا في هذا المكان، وهذا في هذا المكان، وهذا في هذا المكان، وبكل مقدار من المقادير، كما قال تبارك وتعالى في المطر: ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولقد صرفناه بينهم، صرف الله تبارك وتعالى المطر على هذه الأرض تصريف من عنده سبحانه وتعالى، ولكن ما ازداد الناس يعني بهذا كثير منهم إلا كفورا بالله تبارك وتعالى. فالمقسمات أمرا. يقسم الله تبارك وتعالى بهذا الخلق العظيم، يعظم هذا الخلق، وتعظيم هذا الخلق من تعظيم خالقه سبحانه وتعالى. فعظمة المخلوق دليل على عظمة الخالق سبحانه وتعالى. فالذي خلق هذا العظيم كيف يجعل الريح تسير يعني في هذا الاتجاه وتحمل هذا الأمر وتحمل هذه الأثقال، ثم توزع وتنشر رحمة الله تبارك وتعالى بالمطر بهذا التوزيع، بهذه الخريطة العظيمة لتوزيع الأمطار على ظهر هذه الأرض. انظر هذا الفعل الإلهي العظيم المتقن المحكم الذي كله رحمة، كله رحمة بعباده سبحانه وتعالى. هذا دليل عظمة الرب وقدرته ورحمته وإحسانه على خلقه سبحانه وتعالى. فالله يعظم نفسه أنه خالق ذلك، يقسم بهذا، والقسم تعظيم للمقسم، وأن هذا أمر عظيم وللمقسم به، وتعظيم للمقسم وهو لأنه خالق هذا سبحانه وتعالى، وكذلك تعظيم يعني للمقسم عليه. فإن الله عندما يحلف ويقسم يعظم هذا الأمر الذي يقسم عليه ويبين تأكيده سبحانه وتعالى. الله في غنى عن القسم، لكنه يسوق هذا رحمة بعباده سبحانه وتعالى لعلهم أن يؤمنوا. عندما يقسم الله تبارك وتعالى على الأمر، هذا الأمر العظيم المتحقق، يقسم عليه بهذه الأقسام، فيقول جل وعلا: إنما توعدون لصادق. إن الذي توعدونه أيها الناس لصادق بالتأكيد. انظر كيف أكد الله تبارك وتعالى هذا الأمر بكل هذه المؤكدات، بهذه الأقسام العظيمة، وبإن وباللام الداخلة على يعني خبر إن لصادق، أمر صادق جدا. والله هو الذي يقوله سبحانه وتعالى: كيف يكون صدقا؟ والله الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى هو الذي يخبر به. والذي توعدونه يعني أيها الناس من البعث والنشور والحساب والجنة والنار، هذا الذي يعدكم الله تبارك وتعالى به أمر صادق لا يمكن أن يتخلف، لا بد كائن. وإن الدين لواقع، الدين الجزاء لواقع حتما سيقع. كل جزاء الخلق لا بد أن يقع، على الصغير والكبير، كل لا بد أن يلقى جزاءه. ما في واحد يفلت، لن يفلت أحد، بل كل سيلقى جزاءه. المؤمن سيجازى، يأخذ جزاءه وافيا، ولو فعل ذرة واحدة من الخير لن تضيع له، سيأخذها. وكذلك الكافر سيأخذ جزاءه وافيا، لن يخلف الله تبارك وتعالى ذرة من الشر مما عملها مكتوبة. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فالدين المجازاة واقع لكل أحد، للمؤمنين الصادقين وللكافرين الجاحدين على كل شيء. لو هي غمزة، لو هي لمزة، لو هي كله ديت. وإن الدين لواقع. انظر هذه الأقسام من الله تبارك وتعالى، وانظر المقسم عليه. ثم أقسام أخرى، قال جل وعلا: والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك. والسماء يقسم الله تبارك وتعالى ذات الحبك، حبكة محبوكة مبنية بناء عظيم، ومجملة ومزينة بهذه الزينة العظيمة. الحبك الجمال زينها الله تبارك وتعالى كأنه عقد محبوك منتظم،
انظر بهاء السماء نهارا بهذه الشمس المضيئة، وجمالها ليلا بهذه النجوم المرصعة، وانظر بناءها المتين لا في تشقق ولا في تهاوي، بل هي في غاية الإحكام وغاية القوة والشدة. ثم فهذه يقسم الله تبارك وتعالى بالسماء، قال ذات الحبك. قال أهل العلم التفسير الحبك الجمال والبهاء والمتانة، المتانة المدية، والنسيج كأنها نسيج محبوك قد أحكم كل خيط فيه. والسماء ذات الحبك قال جل وعلا إنكم لفي قول مختلف. إنكم قسم من الله عز وجل وتأكيد، إنكم أيها المكذبون الكافرون لفي قول مختلف، مضاد بعض لبعض. قولهم بأن النبي ساحر، أنه لا كاهن، لا مجنون. المجنون غير الساحر، غير الكاهن، غير الكذاب، هذا غير هذا، غير هذا، غير هذا، غير هذا. في بعث، لا مش هنكون بعث، لا بيد. فأقوالهم متضادة متعارضة مختلفة، يهدم بعضها بعضا، وهم في هذا القول وهم في هذا الشقاق وهم في هذا، لا يهتدون إلى في دينهم وإلى في طريقهم إلى هدى وإلى بصيرة، وإنما هم الكفار في قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. يؤفك عنه، الإفك هو القلب، والكذب كلام مأفوك، والإنسان الذي افترى الكذب ائتفك وكأنه قلب على رأسه ما يرى الحق. فالذي أفك بمعنى أنه افترى الكذب وانقلب على رأسه، خلاص الذي يسير على رأسه هذا شلون يفهم؟ ما لن يعرف الحق ديت. فهذا يظل في عماه وفي انتكاسته على هذا النحو، إنه ما في بعث، ما في نشور، النبي كذاب، هذا مو صحيح، هذا ليس ديت. فيظل في هذا. يؤفك عنه من أفك. وقول الله يؤفك عنه من أفك هذا أمر عظيم جدا، يقلب ويأتفك عن الحق من أفك، اللي هو المأفوك، هذا الذي قد انقلب وأصبحت رأسه أسفل ومكان قدميه، وقدمه مكان رأسه. يؤفك عنه من أفك. ثم قال جل وعلا قتل الخراصون. هذا هو في صيغة الدعاء، ولكنه من الله حكم من الله تبارك وتعالى على هؤلاء. قتل الخراصون، القتل معروف. الخراصون جمع خرص، والخرص هو القول بالظن والتخمين، وهؤلاء جعلوا عقائدهم ظنا وتخمينا. كل ما اعتقدوه. أما الذي عند المشركين من العقائد ديت، قولهم بأن الله تزوج من الجن وولد له الملائكة، وأنه لا بعث ولا نشر، كله جاي بالتخمين، كل أقوال قالوها بالخرص والتخمين. ما الذي عند النصارى في ادعائهم بأن عيسى ابن الله؟ الخرص والتخمين والظن والكذب على الله. وكل الذين عبدوا من دون الله تبارك وتعالى ما عبدوا الشمس إلهة، والأصنام آلهة، والأنهار آلهة، والريح، وكل الذين جعلوا لهم آلهة من دون الله تبارك وتعالى وعبدوها من دون الله هذا طريق، أو كذبوا البعث أو كذبوا النشور. ماذا عندهم؟ ما الذي عندهم من العلم؟ ما عندهم أي شيء من العلم. الخرص، التخمين، الظن. قتل الخراصون، الظانون المكذبون الذين يبنون عقائدهم على مجرد الظن والتخمين، وليس على علم ولا على هدى ولا على سلطان ولا على بينة من الله تبارك وتعالى. الذين هم في غمرة ساهون، الذين هم في غمرة عن الحق ساهون، الحق يأتيه لكنه مغمور، كالذي يعيش تحت المحيط. واحد في مغمور بالماء، والكلام فوق الأرض وهو تحتها مغمور، هذا من أين يسمع؟ غمرة. عقولهم مغطاة، ما يسمعوا شيء من الحق. ساهون، ساهي، لاهي. فشبههم الله تبارك وتعالى وجعلهم حالهم كحال المغمور تحت، قد غطاه الماء فلا يسمع ما يقال فوق،
وكذلك الساهي الذي سهى عقله وابتعد، فمهما قيل ما يسمع. قتل الخراصون، فهم في خرص، هم في غمرة، هم ساهون، الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين. يسألون سؤال مو استفهام، سؤال للاستبعاد وللاستكبار وللتكذيب. أيان يوم الدين، ويت يوم القيامة. بعيدا يكون هذا، يعني كيف يكون يوم الدين عندهم يوم الدين يوم الجزاء، وأننا نبعث من قبورنا ونرجع مرة ثانية وقد أرمنا وقد ضللنا في الأرض، وهذا أمر لا يمكن أن يكون. يسألون أيان يوم الدين، مستبعدينه محيلين وقوعه أنه لا يمكن أن يقع. يسألون أيان يوم الدين، قال جل وعلا يوم هم على النار يفتنون. انظر الجواب لاستهزائهم ولاستبعادهم ولاستنكارهم. يوم هم على النار يفتنون، هذا يوم الدين الذي يكذبون به هو اليوم الذي فيه يفتنون على النار. يوم هم على النار يفتنون، يحرقون. العرب تقول فتنت الذهب إذا أدخلته في النار، وفتنته يعني أحرقته بالنار حتى ينصهر فيتميز الذهب الخالص من الشواب. يوم هم على النار يفتنون يحرقون. ومنه قول الله تبارك وتعالى إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق وفتنوهم ألقوهم في النار، اللي هم أصحاب الأخدود. يوم هم على النار يفتنون يحرقون. ذوقوا فتنتكم، هذا الذي كنتم به تكذبون. يقال لهم ذوقوا فتنتكم، ذوقوا عذابكم. الحرق هذا ذوقوه، والذوق ليس باللسان فقط، وإنما ذوقوه بكل كيانكم، فيذوق العذاب بكل ذرة في كيانه. جلده الذي يحترق، النار التي تطلع على الأفئدة. الله يقول تبارك إنها عليهم مؤصدة، فالنار نار الله الموقدة قال التي تطلع على الأفئدة. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم بشر، هذا في حديث أبي ذر، بشر الكانزين برضف يوضع على حلمة ثدي أحدهم حتى يخرج من ناغض كتفه، ويوضع على ناغض كتفه. ناغض الكتف اللي هو المتحرك، اللوح العظم المتحرك في خلف الكتف في الظهر، يوضع على ناغض كتفه حتى يخرج من ثديه. ثم الماء الحار الذي يشربه فيشوى بها وجهه ويصب من فوق رؤوسه، والمقامع التي يقمع بها على رأسه، فالغم والعذاب من كل مكان. ذوقوها بكل أحاسيسكم، بكل كيانكم. ذوقوا فتنتكم، حرقكم، هذا الذي كنتم به تستعجلون. هذا العذاب الذي كنتم به تستعجلون مكذبين. وينه؟ هاتوا. كانوا يقول النبي هات العذاب هذا، عجل لنا هذا العذاب، وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجرة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. النار، كان أبو جهل يقول النار، والزقوم. الزقوم هذا يقول هذا تمر يثرب بالزبد، هذا هو الزقوم الذي يخوفنا منه الرسول. فهذا لما يشوف العذاب ويوضع في النار، الله يقول لهم هذا الذي كنتم به تستعجلون. هذا العذاب المشاهد الذي تذوقونه الآن وأنتم يعني بكامل النظر وبكامل الحس وبكامل السمع، بتشوفوا كل شيء الآن. ديت أمر ديت أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا. فهذه الله يقال لهم ذوقوا فتنتكم، هذا الذي كنتم به تستعجلون. هذا العذاب الذي أنتم فيه الآن هو الذي كنتم تستعجلون، يعني مجيئه وأنتم في الدنيا في حال من التكذيب والاستهزاء والسخرية به. انظر هذه الحقائق الله تبارك وتعالى يخبر بها قسما، يقسم سبحانه وتعالى بأن هذا أمر كائن. والله غني أن يقسم سبحانه وتعالى
ليؤكد المعنى الذي يريد للناس، ولكن هذا خطاب رحمة منه سبحانه وتعالى. فعندما يقسم الله تبارك وتعالى على هذه الحقائق اللي هي كائنة لا بد أن تكون، لكن الله تبارك وتعالى يقسم عليها هنا لأن الخطاب القرآن هذا خطاب رحمة من الله تبارك وتعالى بعباده حتى يذكرهم خلاص، ولا يترك لهم مجال لأن يشكوا في يعني أمره ووعده ووعيده سبحانه وتعالى. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. ذكر الله تبارك وتعالى هذا بالنسبة لهؤلاء المكذبين، ثم بعد هذا يذكر الله تبارك وتعالى ما أعده لعباده المؤمنين. قال جل وعلا إن المتقين في جنات وعيون. هذه الصفحة المقابلة، دول الآخرين. إن المتقين جمع متقي، والمتقي هو الخائف من الله تبارك وتعالى الذي جعل حماية بينه وبين عذاب الله تبارك وتعالى، اتقى عذاب الله بأن آمن به وأطاعه. لا تقوى من الله، لا يمكن الإنسان يكون تقي من الله إلا إذا جعل لنفسه حماية ولا يكون العبد محتميا بعذاب الله تبارك وتعالى إلا بالإيمان بالله والبعد عما يسخطه سبحانه وتعالى، أن يؤمن به وأن يسير في الطريق الذي أمره به. إن المتقين في جنات بساتين وعيون، من كل أنواع العيون، عيون من ماء، بساتين يعني ناضرة، وهذه العيون الجارية. آخذين ما آتاهم ربهم، من كل الخيرات والإنعام والإكرام آخذينه، يعني راضين به ومستمتعين به يتدين. آخذين ما آتاهم ربهم، وما آتاهم ربهم الله سبحانه وتعالى سيؤتيهم ما يشتهون وما يدعون وما يطلبون، وكذلك ما أخفاه لهم مما لا يخطر ببالهم كذلك أنهم آخذيه، يعني أن هذا حق سيكون ثم هم يأخذونه ليستمتعوا بكل ما أعطاهم الله تبارك وتعالى، يعني ما في شيء مستغنى عنه أو متروك أو كذا، بل هم آخذون ما آتاهم ربهم. ثم قال جل وعلا إنهم كانوا قبل ذلك محسنين، يعني هذا تعليل لما أكرم الله تبارك وتعالى بهذا الإكرام. قال إنهم كانوا قبل ذلك محسنين، كان هؤلاء المتقون من أهل الإحسان، يعني أدوا عملهم حسنا محسنين. ثم ذكر الله تبارك وتعالى من صنوف إحسانهم، قال كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. هذا إحسان هؤلاء، هذه صور إحسان هؤلاء المحسنين الذين أدوا عملهم حسنا وأدوا الأعمال الحسنة التي يحبها الله تبارك وتعالى. إنهم كانوا أي هؤلاء المؤمنين المتقين قبل ذلك، قبل يوم القيامة هذا الذي أدخلوا فيه الجنة، محسنين، كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، يعني كانوا في الدنيا قليلا من الليل ما يهجعون. الهجوع اللي هو السكون والراحة والنوم، قليل يعني وقت قليل من الليل الذي يهجعونه، إذن الكثير من الليل يقومونه لله تبارك وتعالى، يعني أكثر أوقاتهم في الليل قياما لله تبارك وتعالى، كما أمر الله تبارك وتعالى رسوله يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، قم الليل للصلاة إلا قليلا للهجوع، نصفه أو انقص منه قليلا، نصفه صلي أو انقص منه قليلا أو زد عليه على النصف ورتل القرآن ترتيلا. وهكذا كان يقوم النبي صلوات الله وسلامه عليه، وكان يقوم أصحابه، وقال صلوات الله وسلامه عليه خير القيام قيام داود، كان يقوم نصف الليل وينام ثلثه ويقوم سدسه، وهذا إذا السدس مع النصف يصير ثلثين، فكان يقسم الليل يعني قسمين، قسم القيام يجعله في أول الليل وآخر الليل حتى يجعل وقت للسحر، وقسم النوم يجعله في وسط الليل، يقوم نصف الليل وينام ثلثه، ينام الثلث ثم يقوم سدسه ليكون السدس مع النصف الأول يكون ثلثين وينام
ثلث، هذا خير قيام. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعني في قيامه من الليل يقوم من كل الأوقات، كما تقول أم عائشة رضي الله تعالى عنها يعني ما شئت أن تجده قائما وجدته، وما شئت أن تجده نائما وجدته. يعني كان يقوم من أول الليل ومن نصف الليل ومن آخر الليل، فكان صلوات الله والسلام عليه يقوم من الليل من كل آنائه وأطرافه صلوات الله والسلام عليه. وكذلك كان يعني أصحاب النبي والصالحون من عباد هذه الأمة الذين يثني الله تبارك وتعالى عليهم هذا الثناء، فيقول إنهم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. وقت قليل الذي جعلوه لهجوعهم وراحتهم، والوقت الأكثر جعلوه لصلاتهم بين يدي ربهم سبحانه وتعالى. إنهم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. إذن هم يقظة في الأسحار. وقت السحر هو الوقت آخر جزء من الليل قبل الفجر، وهذا أشرف الأوقات، أشرف الأوقات وأعلاها وأحسنها وأسكنها وأفضلها للصلاة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن أفضل الصلاة فقال يعني جزء الليل الآخر. فالجزء الليل الآخر الأسحار هي أفضل وأشرف يعني أوقات الصلاة، وهذا الوقت جعله أهل هؤلاء الصلاة للاستغفار، وذلك أنهم قاموا الليل حتى أتى وقت السحر فاستغفروا ربهم سبحانه وتعالى، كما في قول الله تبارك وتعالى في وصف عباد الرحمن: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. فقاموا الليل واستغفروا وطلبوا من الله تبارك وتعالى أن ينجيهم من عذاب النار في آخر الصلاة عند وقت السحر. إنهم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون يطلبون مغفرة الله تبارك وتعالى. ومغفرة الله يعني أن يسامحهم الله في ذنوبهم وأن يمحو عنهم سيئاتهم سبحانه وتعالى. انظر هذا الفعل الجميل والإحسان الجميل لهؤلاء. إنهم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. في أموالهم حق يعني ثابت، في حقه الله تبارك وتعالى وهو الزكاة، حق يعني واجب ثابت حقه الله تبارك وتعالى يد. وفي حقهم أحقوه بأنفسهم كما نذروه على أنفسهم أو فعلوه بأنفسهم. في أموالهم حق للسائل والمحروم. للسائل الذي يسأل من فقير أو محتاج يسأل، فهذا وقد جعل الله تبارك وتعالى له جزء من الزكاة، كما قال تبارك وتعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب. والفقير عادة يسأل، كما في قول النبي صلوات الله والسلام عليه: ليس الفقير ليس المسكين بهذا الذي ترده التمرة والتمرتان واللقمة واللقمتان، ولكن المسكين رجل يعني لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه. فالمسكين فقير لكن لا يسأل، والفقير محتاج ولكنه يسأل. فهذا الذي السائل الفقير في أموال هؤلاء حق لهم، حقه الله تبارك وتعالى، وكذلك هم يراعون يعني هذا الحق ويخرجون من أنفسهم للسائل والمحروم. المحروم من حرم ماله إما بآفة، كان يكون صاحب مال ثم جاءته آفة فأخذته، أو أنه يعمل لكنه لا يجد، يعني قد يكون قادر على الكسب لكنه محروم لا يجد وسيلة هي يعني ليكسب بها فيحرم جزاء كسبه، فإما بآفة أو بمقادير أو بفعل ناس مثلا حرموه وأخذوا ماله. فهذا كل من حرم ماله بسبب من الأسباب وليس عنده مال فهذا كذلك له حق عند هؤلاء. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. والله هنا قال في أموالهم، نسب المال إليهم، والحال أن المال كله مال الله تبارك وتعالى، لكن في ذكر هذا دليل على أنهم يعني أن هذا عطاء، إخراجهم من هذه الأموال لله تبارك وتعالى. فهذا إحسان هؤلاء، وصفهم الله تبارك وتعالى بالإحسان في الصلاة وخاصة في صلاة الليل، وكذلك في إنفاق يعني أموالهم في هذه الأبواب. وفي أموالهم
حق للسائل والمحروم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من هؤلاء. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.